إذا هذه هي الأرقام باللغة الإنجليزية، أرقام عددية وأرقام ترتيبية. ولكي نرسخ معرفتنا أكثر هيا إلى التطبيق. مرحبا بكم أصدقائي مشاهدي ومتابعي قناة إنجليزية لتعلم اللغة الإنجليزية. هذا هو الدرس الثاني من سلسلة تعلم اللغة الإنجليزية من الصفر للمبتدئين، وسوف نخصصه للأرقام في اللغة الإنجليزية. سوف أترك لكم الدرس السابق من هذه السلسلة في صندوق الوصف. لايك الفيديو والاشتراك في القناة إذا كنتم مشاهدين جدد. إذا كان لديكم سؤال أو استفسار أو اقتراح اتركوه في التعليق. مستعدون؟ هيا بنا. سنتعلم في هذا الدرس أن نحسب من 1 إلى 1000. أوكي؟ من 1 إلى 1000. جيد. الأرقام باللغة الإنجليزية تنقسم إلى قسمين. قسم نسميه Cardinal numbers أرقام عددية، و Ordinal numbers أرقام ترتيبية. إذن لدينا Cardinal numbers Ordinal numbers. وسوف نتعلم أن نحسب من 1 إلى 1000 بطريقة سهلة جدا. أوكي؟ لذلك ركزوا معي واكتبوا هذه الأرقام. إذا لدينا في هذا الجدول من 1 إلى 10. أوكي؟ وفي هذا الجدول من 11 إلى 19. وهنا لدينا ألفاظ العقود بمعنى 20 30 40 إلى 90. وهنا لدينا 100 و1000. سوف نتعلم أن نحسب من 1 إلى 1000 بطريقة سهلة. نبدأ من هذا القسم وهو Cardinal numbers بمعنى الأرقام العددية. لدينا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. إذن هذه هي الأرقام العددية. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 11 12 13 14 15 16 17 18 and 19. الأعداد المركبة 11 12 13 14 15 16 17 18 19. نمر إلى ألفاظ العقود 20 20 30 40 50 60 70 80 90. 20 30 40 50 60 70 80 and 90. 20 30 40 50 60 70 80 90. أما 100 فهي 100 و1000 1000. إذا 100 100 1000 1000 1000 1000. الآن هذه هي الأرقام العددية. الأرقام العددية. أما الأرقام الترتيبية فهي first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth and 10th. 1 يقابله first. إذا أردت أن أقول الأول لا أقول 1، أقول first، لأنني هنا أتحدث عن الترتيب. أوكي؟ المطلوب منكم الآن أصدقائي هو أن تحفظوا الأرقام العددية. أما الأرقام الترتيبية فهي نأخذها من الأرقام العددية. لاحظوا نضيف فقط TH
على الأرقام العددية. لدينا استثناء في first و second و third. 1 تصبح first، 2 تصبح second، 3 تصبح third. إذن هذه هي الأرقام الترتيبية، بمعنى الأول، الثاني، الثالث. لا أقول 1 2 3، أقول first، second، third، fourth، etc. أوكي؟ إذن فهمتم بأن لدينا أرقام عددية 1 2 3 وأرقام ترتيبية الأول، الثاني، الثالث. الآن احفظوا معي الأرقام العددية، وسوف يسهل عليكم أن تحفظوا الأرقام الترتيبية، لأننا في الغالب نضيف TH. أوكي؟ نضيف TH باستثناء first، second و third. أما الأعداد المركبة بمعنى من 11 إلى 19 فمن السهل حفظ هذه الأعداد إذا حفظنا من 1 إلى 10 بطبيعة الحال. لماذا؟ لأن لاحظوا لدينا 11 12 13، بعد ذلك لدينا 4، ها هي 4. لكي تصبح 14 نضيف 10 15. أوكي؟ 6، ها هي 6 6 نضيف 10 فتصبح 16. كذلك 7 نضيف 10 فتصبح 17 وهكذا. أوكي؟ إذن هذه أرقام عددية، وأيضا من السهل أن أحولها إلى أرقام ترتيبية، فقط نضيف TH. أوكي؟ TH و TH. 11th 12th 13th 14th 15th 16th 17th 18th 19th باستثناء وهو في 12 V تصبح F في العدد الترتيبي. أوكي؟ V تصبح F. كذلك لاحظوا 5 V أصبحت F حينما حولنا الرقم من رقم عددي إلى رقم ترتيبي. أوكي؟ إذن بالنسبة للأعداد المركبة من 11 إلى 19 أمرها سهل. 11 12 13 14 15 16 17 18 19 هذه أرقام عددية. إذا أردت أن أحولها إلى أرقام ترتيبية أضيف TH بعد هذه الأرقام، وفقط هنا إشارة إلى أن V تصبح F في حالة إذا أردت أن أحول 12 إلى رقم ترتيبي. الآن نمر إلى الأرقام الخاصة بالعقود. 20 30 40 50 60 70 80 90. إذن هذه أرقام عددية. لاحظوا إذا أردت أن أحولها إلى أرقام ترتيبية سهل جدا. Y تصبح IE، Y تصبح IE، ثم نضيف TH الخاصة بالرقم الترتيبي. سهل جدا. مثلا 60 إذا أردت أن أحول هذا الرقم إلى رقم ترتيبي لاحظوا فقط أغير Y وأضيف مكانه IE ثم TH. سهل جدا. أوكي؟ Great. إذن هذه هي الأرقام باللغة الإنجليزية، أرقام عددية وأرقام ترتيبية. ولكي نرسخ معرفتنا أكثر هيا إلى التطبيق. كيف نقول أنا الأول؟ أنا الأول. هل أقول I am the one أو أقول I am the first؟ أنا الأول. نعم أقول I am the first. Great. كيف نقول 59؟ 59. إذن دائما نبدأ من العدد الأعلى، نقول 50 50 ثم 9 59. Yes 59. كيف نقول 78؟ إذن أين هي 70؟ Yes 70. 8 8 نقول 78 78. نبدأ دائما من العدد الأكبر. كيف نقول 143؟ 143. إذن أين هي 100؟ 100.
أين هي 40؟ 40. أين هي 3؟ 3. إذن 143. سهل جدا. كيف نقول 291؟ إذن 200 هي 100. إذن 200 2 hundreds. أضيف s هنا، أوكي؟ لأننا تحولنا إلى الجمع الآن. هذا الاسم أصبح جمعا. 2 hundreds. إذن 100 2 hundreds. أين هي 90؟ 90. 291. Great. الآن 534. 500. إذن لدينا هنا 100 100. 500. إذن 5 hundreds. إذن 100 ولكن يجب أن أقول كم 100؟ إذن 5 500. أين هي 30؟ 30. 4 4. إذن 534. سهل جدا. نبدأ دائما من الأعلى. كيف نقول 999؟ نقول إذن 100 هي 100. 900 9. Yes 900. 999. دائما قلنا نبدأ من العدد الأكبر ثم ننزل. و1000 هو 1000. 1000. الآن كيف نقول 33؟ سهل جدا. 33. أين هي 30؟ 30. أين هي 3؟ 3. إذن 30. 3. كيف نقول 25؟ أين هي 20؟ 20. أين هي 5؟ 5. إذا نقول 25. وهكذا. أوكي؟ إذا سجلوا عندكم هذه الأرقام، وإذا كان لديكم سؤال أو استفسار اتركوه في التعليق وسوف أجيبكم بحول الله. إذا أصدقائي، هذا هو درس اليوم، الدرس الثاني من سلسلة تعلم اللغة الإنجليزية من الصفر للمبتدئين. آمل أنكم قد استفدتم. سوف أترك لكم الدرس السابق من هذه السلسلة في صندوق الوصف، وإلى أن نلتقي بحول الله في درس جديد. أراكم بخير. See you in the next video.